السلام عليكم خوتي، كي داير؟ لاباس؟ شي مزيان؟ معكم فنان ديالكم محبوب ديالكم متواضع فؤاد قشاي في الحلقة الثانية من كوميديا كاش saison 5. اولا قبل كل شيء، رمضان مبارك سعيد عليكم باش ما تمنيتو، وبالتوفيق النجاح ولوليداتكم وليكم حتى نتوما وعلينا وعليكم. Peace. نبداو. قال لك هذا واحد راجل كبير بغا يتفرج في الماتش الكره، عيط على ولدو، قال لي: يا ولدي قلب لي داع، كاين واحد الماتش. شوية ويقول لي: يا بابا، فراسك شرا هاد العام عندنا ولات البطولة ديال البشير. الى عجبكم ما تنساوش ديروا share و like subscribe وبارطاجي الفيديو الى عجبكم. الى ما عجبكمش الفيديو ما ديروا حتى شي من هادشي. وتبارك الله عليكم، رمضان كريم وعليكم و peace عليكم. شكرا على المشاهدة وتهلاو عليكم وتهلاو، الى الحلقة المقبله.